السلام عليكم. اليوم جبت لكم un gâteau au chocolat qui est vraiment économique et très bon. تقدروا ديروه غير بزوج حبات بيض. هاكو تشوفوا les ingrédients قدامكم: زوج حبات بيض، كاس غير ربع سكر، كاس غير ربع حليب، كاس غير ربع زيت، vanille، كاكاو. هنا رانا كسرنا زوج حبات بيض، زدنا لها هذاك الكاس تاع السكر اللي ناقص un quart ربع، خلطتو، زدت له كاس غير ربع تاع الزيت اللي راني نخلط غير بالعقل كيما نديرو la mayonnaise، بالعقل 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 باش هذيك الزيت تدخل. Voilà، نزيدو الحليب اللي قلنا كاس غير ربع، نخلطو شوية la vanille، تقدروا ديروا les zestes، تقدروا ديروهم في زوج chacun son goût، تقدروا ديروا اسمو l'arôme تاع شوكولا، انا ما عنديش. Plus les deux verres تاع la farine، نديرو قبل واحد un verre، نفرغو les deux sachets de levure chimique، voilà، نخلطو. Mélange bien. On mélange bien. Après نرفدو الكاكاو، نزيدو 3 cuillères de cacao. نسيت ما قلتها لكمش في les ingrédients، بصح كاينه باينة. قلنا 3 cuillères de cacao marron. هذاك اللي عنده un bon، ما تجي jamais jamais تشرو le cacao noir pour le gâteau، hein، pour les gâteaux chocolat jamais ديرو الكاكاو noir. هذه يعني من تجربتي. Alors زدنا les 3 cuillères de cacao، on mélange، نخلطو. Voilà، voilà، نخلطو bien. قلنا نزيدو le deuxième verre تاع la farine. Voilà، درنا un verre قبل باش نمشو فيها la levure chimique، après نديرو le deuxième verre. هي يعني en tout c'est deux verres، زوج كيسان معمرين، ما كانش غير ربع فرينه. On mélange. Après عندنا un plat au four. Le plat لازم يكون moyen 25 sur 30. كي ديروا هذاك le carré هذا المدور راه باين le moyen تاع الزجاج اللي طيبوا بيهم الكوشة. Voilà، فرغنا. اللي يحب يجيها le gâteau تاعها طالع دير un plat شوية صغير على هذا، شوية ناقص باش يجيه طالع، يجيها bien. انا لا لا، par contre انا نحبو شوية حابط باش يتشرب bien، ما نحبوش طالع بزاف خشين. Après c'est la chantilly. La chantilly نعرفو كاع كيفاش نديروها. عندنا un verre de lait بارد et un verre de chantilly، نضربوهم bien. Voilà، كل واحد واش يحب يدير شوية قهوة، يحب يدير تحبي même ديري la crème dessert choco pour colorer la chantilly pour donner un goût. بصح انايا j'ai préféré شوية قهوة كافي طايبه، يكون عندك طايبه ديريها pour colorer la crème chantilly. Voilà. شاء الله la chantilly. وهاد le gâteau نقدروا نخلوه بلا la chantilly، نخلوه simple، ديكوريوه ب chocolat blanc ولا نقدروا نديروا une autre crème، بصح moi je préfère la chantilly، ou bien نخلوه simple aussi. نقدروا نديروا la crème diplomate. Voilà، نسويوه نسقموه avec une spatule هكذا. Après نكونو درنا glaçage chocolat، راكم كاع تعرفوا le glaçage chocolat. تقدروا ديروا شوكولا تذوبوها، شوكولا تشرو chocolat noir ولا شوكولا، كاين plusieurs sortes de chocolat، chacun son goût. ذوبوها، ديروا لها شوية حليب شوية ما بارد وذوبوها au bain-marie. كيما انا هذا واش درت، وتخرجوا un bon glaçage. نسيت ما قلت لكمش هذا le gâteau تخلوه يبرد، كي يطيب تخلوه يبرد. تقدروا تشربوه كل واحد، انا ما شربتوش قبل ما ديروا la chantilly يكون بارد، تكونوا شربتوه لا حبيتو تشربوه بشوية حليب. Voilà، ديروا la chantilly، ديروها في ديروا frigidaire toujours باش تبرد شوية. Le glaçage نكونوا وجدناه يكون déjà بارد، ما يكونش سخون sinon يخسر لكم la crème. Alors نخرجوا le gâteau من le frigo، لي la chantilly شدت روحها، نفرغوا le glaçage راكم تشوفوا فيه ونمشوه. وكي تفرغوا le glaçage ما ديروش ب la cuillère ولا حاجة، تمشيوه باش يجي bien bien lisse. Voilà، et on décore selon nos moyens. كيما انايا رابيت le chocolat، خليت الطرف تاع شوكولا اللي كنت ذوبتها رابيتهم هاكو تشوفوا، درتهم ب la râpeuse. صدقوني il est très bon هاد le gâteau، صدقوني بنين. سيوه وكتبوا لي في les commentaires، نحب نشوف شوية تعليقات. هاوليك بعد ما قسمتو، سمحوا لي راحت لي هذيك اللقطة، هذيك la vidéo اللي كنت نقسم فيه. هاوليك دوك ناكل شوية قدامكم. انا ما شربتوش، يعني قلت لكم بلي انا j'ai préféré ما نشربوش parce que في الدار ما يحبوش مشرب، نتوما شربوه. راكم تشوفوا il est très très bon، il est succulent. وبصحتكم ان شاء الله هذا الكاطو يعجبكم. نتلاقاو في حصة واحدة اخرى ان شاء الله. ديروا لي au moins j'aime، طلعوا لي la chaîne باش نكمل معاكم، وتستناو مني.